السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع أخوكم إبراهيم الشميتي من قناة صيانتك بإيدك. إن شاء الله النهاردة أنا هشرح لكم الموتور. طبعا أنا شرحته قبل كده وزي ما قلت في الفيديو اللي فات، وكان الناس كلها كانت بتكلمني الحمد لله. أولا رقمي في الواتس، ما تنساش تشترك في القناة وتعجب أو ما تعجبش في الفيديو، دي حاجة تخصك. أنا النهاردة بس هشرح لكم الموتور عشان كان عليه مشاكل كتير وكان فعلا عليه ضغط، وإحنا عايزين بس نوضح معلومات للناس كتير. اولا معانا النهارده الاوتوماتيك اللي هو العادي اللي راكب عند معظم الناس، وخاصه اهل اسكندريه كانوا الناس بيكلموني كتير جدا لان مش متظبط عندهم. تركيبه هو انت الموتور عندك متركب مفيش اي مشكله فيه، بيركب في الجزره من تحت النحاس. احنا هنتكلم عن تظبيطه وتوصيل كهربته وازاي تظبط ضغطه. عندك اول حاجه بتظبط بالونتك على 28، بالونه بتتظبط على 28 تمام، عشان ما حدش في بالونه دلوقتي تيوبلس طالعه بتظبطها على 28 عشان البالونات اللي فيها تغيير كفر والقصص دي كلها. طول ما انت مركب الاوتوماتيك ده كويس انت ماشي زي الفل، بس محتاج شويه تظبيط لازم تتابع معاه، لان بيقابل فيه شويه مشاكل مع الضغط، بيقل والضغط بيزيد والبالونه بتقل وبتزيد كده، فكل ده فيه مشاكل. النهارده هنتكلم اول حاجه على توصيل الكهرباء بتاعته. في سلكين طالعين من الموتور وسلكين جايين من الكهرباء، بقى معانا 4 سلوك. هناخد السلكين اللي جايين من الموتور، هنركب واحد. عندك هنا 4 اماكن يركب فيهم سلوك توصيله الكهرباء. ادي 1 2، يا رب بس يكون الزوم كده المره دي كويس. عندكم ادي 1 2 3 4. هنجيب سلكين الموتور، هنركب في الاولاني ادي 1 ادي 3 1 3. هنجيب السلكين بتوع الكهرباء هنركب 2 4 2 4 كده توصيله الكهرباء بتاعته، عشان ما حدش يقول توصيله الكهرباء بتعمل قفله والقصص دي. نتاكد واحنا بنوصل الكهرباء ان ما يبقاش في رايش داخل على اليمه الثانيه. واحنا بنوصل الكهرباء ما يبقاش في رايش داخل من السلك ده للسلك ده، نبرم السلك كويس عشان ما يبقاش في رايش. نيجي على تظبيط الضغط. اول ما بتخش على الاوتوماتيك في مسمارين، واحد طويل وواحد قصير. الطويل ده اللي بيبقى متغطى على العلبه وماسكه فيه، الثاني الصغير ده اهو ده بتاع تظبيط الزمن، فصل البالونه فصل الموتور عن الكهرباء، يعني بيعمل فرق في التوقيت بين فتح الميه. انت فاتح الميه دلوقتي الموتور ممكن ما يشتغلش، ده بتاع تظبيط الزمن. انا مش عايزك تلعب فيه، فكه وسيبه، فكه خليه السوسته بتاعته بتلعب كده سايبه. بس اول ما تخش على المسمار ده تعمله كده عشان تعرف تشتغل. لقيته مربوط عندك فكه، انا بقول لك فكه تمام. خش على الضغط بقى. انت النهارده عندك الموتور بعد ما بتركبه وتظبط بالونتك بيبقى فيه كام حاجه. يا اما الموتور بيشتغل على طول وما بيفصلش، يا اما الموتور ما بيشتغلش اصلا، مفيش حاجه ثالثه تمام. هتيجي اهو طول اول حاجه بتطمن على السوسه انها شغاله، لو خدت بالك معايا كده الموتور بيفصل. احنا هنشرح برضه فكره الاوتوماتيك عشان ما يبقاش فيه مشكله. دلوقتي القطعه ديت في كاوتشه جوه وفي خرم رفيع جوه اهو، لو حد واخد باله منه شايفه. المهم في خرم، الخرم ده بيعمل بياخد الضغط بتاع البالونه. في هنا جوه المسامير دي في جواه او كاوتشه. الضغط لما بيجي هنا بيزق الكاوتشه بتزق السوسته، بترفع الجزء ده، بتخلي الموتور يفصل اهو. الموتور فصل، لو الجزء ده رفع الموتور بيفصل اهو. الضغط بيقل، دي بتنزل الموتور بيلقط، المسامير تاني بيلقط الكهرباء في بعضها الموتور بيشتغل. دي فكره الكاوتشه اللي ورا. طبعا لو فيها مشاكل، في ساعات بيقابلك مشاكل ان الاوتوماتيك نفسه ولا بيفصل ولا شغال على طول، ما بيفصلش. حاجه صغيره خالص، ساعات الخرم ده بيبقى مسدود من الرواسب، سد الخرم ده ما بيديليش ضغط. دي برضه حاجه تتاكد منها. طبعا احنا هنخلص شرح ده وهديكم فكره عن الفلومات برضه، لان ناس كتير عندها الفلومات وعامل لها مشاكل، وان شاء الله هخليها تحل جميع المشاكل بتاعتها. بس هنخش هنا النهارده على تظبيط الضغط. المسمار ده اهو
بتربط عليه لو الموتور مش شغال، لو الموتور مش شغال ما بيشتغلش معايا، بتنيني اربط على المسمار ده فاتح المايه فوق، بس المايه تكون موجوده، اتاكد ان المايه حاضره ما تكونش قاطعه حتى لو ضعيفه ما فيهاش مشكله، بتنيني اربط على المسمار ده لحد ما الموتور يلقط معايا، لقط بشيل ايدي واوقف وبيشتغل وكله تمام، ايا كان الدور اللي انت فيه، ايا كان الدور اللي انت فيه، وما دام اشتغل هيفصل، ما فصلش يبقى العيب، يبقى في عيب عندك، ده لو الاوتوماتيك قديم يبقى في عيب عندك، واحيانا بيبقى الخرم ده اهو مسدود، شوف بقولها كم مره وباكد عليها عشان فعلا في ناس عند الموتور بيرصب وبيعمل مشاكل كتير وبيبقى فيه ميه صفراء، لو تاخد بالك كده الميه دي بتسد الخرم ده، الخرم ده لما بينسد هيديله ضغط زي فالاوتوماتيك مش هيشتغل معايا، بيعطل الاوتوماتيك. تفك الاربع مسامير وتنضفها، هتفك الست مسامير دول وتنضفها. طيب الموتور ما بيشتغلش، الموتور بيشتغل وما بيفصلش، باجي على المسمار افكه واحده واحده لحد ما الموتور يفصل، ساعه ما بيفصل بديله ربطه صغيره تاني عشان يلقط تاني بسرعه. عملت الحاجات اللي قلت لك عليها بالظبط، عمر موتورك ما هيطلع عنه. اهم حاجه اول ما تخش تخلي المسمار سايب، المسمار اللي تحت القصير سايب اهو، فاتك الصاموله بتاعته خالص، المسمار اللي فوق بظبط بيه الضغط، الموتور ما بيشتغلش بربط عليه، الموتور بيشتغل على طول ما بيفصلش بفكه شويه، وتوصيله الكهرباء 1 3 2 4. ده بالنسبه للاوتوماتيك ده. تعال بقى على الفلومات، عشان في الفلومات في ناس كتير بتشتكي منه انه ما بيطلعش الادوار العليا. النهارده الفلومات جهاز جميل. كنت انا قايل في الفيديو اللي فات، او حد فاكر الفيديو اللي فاتت، كنت قايل يا جماعه طول ما انت الحد الرابع شغل الفلومات وقلبك جامد. طب النهارده انا هقول لكم حاجه جديده. ايه يا عم بران انت هترجع في كلامك ولا ايه؟ اصل انا اما الاقي حاجه غلط واعدلها واقول لكم عليها، اكتشفت حاجه كده هقول لكم عليها، حتى لو كنت قايل لك معلومه كده قبل كده غلط، هي مش غلط. انا كل الحوار ان احنا هنطور، بدل ما بيشتغل الرابع احنا هنشغل الفلومات لحد العاشر وال 12. يعني هي مش معلومه غلط، انا كنت الاول بقول لك لحد الدور الرابع ركب الفلومات قبل كده، بعد كده ركب الاوتوماتيك والبالون. طب انا النهارده جبت فلومات بالغلط او عندي فلومات او المهم ان انا ليا مزاج اركب الفلومات عاجبني. طول ما حضرتك شقه واحده سهل يركب عندك اي حاجه. البيت مجمع في خط واحد، اعمل حسابك مش تركب الا الاوتوماتيك ده والبالون. طول ما البيت مجمع على عداد واحد الاوتوماتيك ده اللي هيمشي معاك. شقه لوحدك نبدا نركب الفلومات. الفلومات لحد الدور الرابع ممكن يركب جنب فوق الموتور على طول ما فيهوش اي مشكله. طبعا الفلومات ده اختراع جميل. المايه قطعه ما بيشتغلش، طبعا ده المايه قطعه بيشتغل. احنا بنتكلم طبعا على الفرق. ده لازم تفصله طول ما المايه قطعه. التاني ساعه ما بتفتح المايه بيشتغل، وما بتقفل المايه بيفصل، مفيش زمن بينه وبين البالون. واحد يقول لي يا عم ابراهيم ده انا حاسس ان ده بيوفر كهرباء، لا ما بيوفرش. هي ما هو كده كده نفس كميه الماء اللي بتسحبها هي نفس كميه الموتور اللي بيشتغل، لو جيت تحسبها. بس الفرق هنا ان الموتور بيقعد شغال شويه فتره طويله ويفصل، وهناك الموتور بيشتغل ويفصل على طول. فالفريمات فكرته جميله جدا، وتصليحاته دلوقتي بقت سهله، وبتغير له كارته وبتغير له حساس، والدنيا بقت جميله فيه. طيب ازاي يا عم ابراهيم هنركب الفلومات ونخليه يوصل لحد الدور العاشر؟ طبعا قلنا لحد الدور الرابع انت زي الفل، ركبه فوق الموتور هيشتغل. عاوز برضو تعمل اللي انا هقول لك عليه ده هتعمله فوق مفيش مشكله، مش هقول لك لا معاك. طيب برضو ما قلتلناش ازاي يا عم ابراهيم، هقول لك. احنا لو جبنا جهاز الفلومات، جهاز الفلومات اكتر المشاكل اللي بتقع فيه بسبب ان الضغط بيحمل عليه من فوق في الماسوره. يعني انا مركبه على الارض، طبعا ارتفاع الماسوره 12 متر مثلا او 15 متر، في ال 15 متر بتوع الماسوره اللي هم الاربع ادوار اللي فوق دول او الثلاث ادوار، بيبقى ضغط الميه محمل على الجهاز بيديله احساس غلط. فاهم ازاي؟ طيب ما احنا ناخد الفلومات، نسيب الموتور زي ما هو مكانه تحت، وناخد الفلومات بحاله نطلعه فوق عند الشقه. نفس التركيب ونفس المواسير، انا يعني مش هزودك ولا هنقص. كل الحوار ان انت هتركب في الموتور، هتجيب الموتور هتركب فيه الداخله مباشر والخارجه مباشر، وهتيجي فوق عند القطعه قبل المدخل بتاع الميه بتاع الشقه بتاعتك،
وتقوم جاي مركب باكورين ومركب جهاز الفلومات، نفس السلك اللي نازل هتاخده توصل. انت كده كده نازل سلك من شقتك للكهرباء، هتاخده هتقطعه هتوصله على الفلومات. الفلومات بقى طالع فيه طرفين، طرف فيه طرفين بتوع الكهرباء وطرف فيه طرفين بتاع البامب بتاع الموتور. هتوصل الطرفين اللي تحت داخلين على الموتور، الطرفين اللي فوق داخلين على الكهرباء. ادي كل الحوار، كل الحوار انك هتاخد. ثانيا الفلومات بيحب يتراستر، يعني لما تكون الميه قطعه بيقف. في فلومات كده وفي اوتومات فلومات بيحس بالميه، وفي فلومات بيحب يتراستر. هتراستره برضه هيبقى جنب شقتك، هتراستره من الشباك او حاجات كتير، بيسهل عمليه كتير بصراحه. فانت كل الحوار ان انت هتاخد الفلومات هتنقله جنب الشباك او هتنقله تحت شقتك فوق، سواء انت في العاشر في ال15 في ال20 هتلاقي الفلوماك شغال معاك زي الفل. يبقى الفلوماك النهارده بدل ما كان بيركب في الدور الثاني والثالث وما بيطلعش ميه، كان في ناس انا قابلت ناس بيركب في الرابع عندهم ما بيطلعش، لان بيبقى ضغط الماء ضعيف اصلا. يعني هو ضغط الماء عندهم ضعيف اصلا. لا، خد الفلوماك ركبه جنب الشباك. طبعا لو الماء قطع هيفصل، هو كده كده هيفصل. ركبه، علل الفلوماك معاك. الموتور نفسه هيضغط وهيبقى فرق الضغط بدل ما كان فوق الفلوماك هيبقى ما بين الفلوماك وما بين الموتور، وده ما فيهوش اي غلط خالص. دي يبقى احنا كده الفلوماك معانا بيركب في اي دور واشتغل معانا في اي حته. وما نجيب الفلوماك نجيب الايطالي ونتاكد ما بين الميد اللي هو الصنع والمود اللي هو الموديل، بيبقى موديل ايطالي. في ناس بتتخمن كتير في الحته ده، بيشيلوا لك اللي بيبيع حتى بيقول لك يا عم ان ايطالي اهو، لا هو مش ايطالي، هو المود بتاعه ايطالي اللي هو الموديل، واخد الموديل ايطالي لكنه صيني او مصري او. فاحنا نركز في حته الايطالي، ان الايطالي بيبقى مكتوب ميد حرف الايه، هو فرق الكلام كله كلمه واحده. ثانيا الجماعه الايطاليين بيطبعوا على جسم الحاجه نفسها. لما تيجي تشتري اي حاجه ايطالي وبيطبع ايطاليا بتطبع على المنتجات بتاعتها ميد ان ايطالي وبتبقى بارزه. يعني حتى لو لقيت الكتابه بتاعت ميد ان ايطالي داخله لجوه اعرف ان فيها مشكله. بتبقى في الاغلبيه بارزه. تمام؟ طبعا انا مش عايز اطول عليكم، اي حد عنده استفسار معايا يكلمنا على الواتس، وما ردتش عليه يطلع يكتب تعليق يقول الراجل ده كذاب ما بيردش عليه. طبعا الناس اللي كلمتني قبل كده وعارفاني لو تواصلت معاه وما قصرتش مع حد، طبعا لو واحد بعت لي رساله على الواتس انا هرد عليه. عايز يكلمني شخصيا يكلمني، انا ما عنديش اي مشكله، ولا باخد منك فلوس ولا بقصر مع حد في اي حاجه. يا رب الفيديو يكون نال اعجابكم وتكونوا استوعبتم حاجات كتير عن الموتور. واللي عايز اي حاجه جديده او قبله اي حاجه مش قادر يفهمها يكلمني وانا اشرحها له. ويا رب ما كنت طولت عليكم، معلش. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.